سلام الحباب، اليوم ان شاء الله غنقدمو وصفة فعالة ومجربة للكحبة او السعال او الكحة. كنشدو جوج لفتات البنات كنحكوهم في الحكاكة الصغيرة الرقيقة كما كتشوفوا، وكنضيفو عليهم 3 المعالق ديال السكر. الا كنا درناها في الليل كنخليوها حتى الصباح، كنا درناها في الصباح كنخليوها حتى العشية، كنغطيوها بالسلوفان حتى كتطلق ديك المياه ديالها. من بعد البنات ما كتطلق ديك المياه كما كتشوفوا كتجي بحال السيرو، كتجي زوينه. كندير واحد الصفايه فوق الكاس وكنضغطو بالمعلقه. داك الماء اللي كيخرج لنا البنات كنشربوه الا كانوا الكبار معلقه كبيره في الوقت 3 الوقت في النهار. كانوا الدراري الصغار يشربوا معلقه صغيره. وراه كاينه بزاف د الوصفات البنات عندي في القناه. اللي ما كيحملش اللفت يشوف الوصفه ديال القرنفل ديال الزيت ديال الثومه، راه بزاف د الوصفات والحمد لله كلهم مجربين والله يشافي الجميع.